الإصلاحات الانتخابية بمشاركة المنظمات المدنية بهدف الخروج برؤية حول شكل النظام الانتخابي. مؤسسة هرة للتنمية المحلية صباح اليوم بمحافظة ذمار وبالتعاون مع المعهد الديمقراطي الوطني ندوة توعوية حول الأنظمة والإصلاحات الانتخابية. طبعا الندوة بشكل عام تهدف إلى تعزيز الأنظمة الانتخابية أو مصطلحات الأنظمة الانتخابية والإصلاحات الانتخابية وتعزيز مفاهيم الديمقراطية لدى كافة شرائح المجتمع، سواء كان منظمات المجتمع المدني أو ممثلي الأحزاب أو ذوي الاحتياجات الخاصة وغيرهم. الندوة هدفت إلى تعزيز مشاركة القيادة المجتمعية في الإصلاحات الانتخابية والخروج برؤية موحدة حول النظام الذي يمكن العمل به في بلادنا. جميع شرائح المجتمع تتمثل في هذه الندوة ومستهدفة من هذه الندوة التي هدفها يعني التعريف بالنظم الانتخابية اللي ماشية في كل العالم، بحيث نختار في وطننا ما يناسبنا باعتبارنا مقبلين على نظم جديدة وحوار وطني، وأيضا بناء مستقبل جديد يكفل المساواة والمشاركة من الجميع بلا استثناء. شارك في الندوة منظمات المجتمع المدني وجمعية الصم والبكم والقيادة المجتمعية بالمحافظة. عبد الباري عبد الرزاق، قناة أزاي الفضائية، محافظة ذمار.